شي قال لك يوم في سيل من الناس عطل بسيط خلانا نتأخروا في البومبة. طبعا الآن طلعت المية وولعنا البومبة إن شاء الله ما شاء الله، وكان صبها كويس. نتيجة ظروف معينة خلى تأخرنا يعني في ونحن طبعا هذه خدمة تطوعية، ونحن ماذا بينا الناس كلها توصلها المية وكلها تشرب يعني. ونحن طبعا مجهود كله ذاتي. طبعا احنا رافع هنا ما فيه، الخط هذا كله رافع ما فيه. هذه يجونا من القرايه، رافع هذا تجي من القرايه نتيجه انه 60 كيلو يعني. مرات تتاخر، مرات احنا نتصلوا به نقول له راه تعال عندنا بومبا. احنا ماذا بينا حتى في نفس اليوم تنحرق في نفس اليوم طلعوها اذا كان عندنا احتياط يعني مدافينها وقاعده. لكن لما نتصلوا به مرات صاحب الحافله مرتبط بشغل ثاني في مكان ثاني ما يقدرش يجينا في نفس اليوم. المفروض صح؟ كيف؟ والله ما عبينا صح؟ المفروض هيك صح؟ ما عبينا، ما دورتها والله ما عبينا. خطيت اسمع الكلام هم الرزنة دوم روحوا ما يسمعوا الكلام. هم روحوا ما يسمعوا الكلام. والله خيركم نصح فيكم يومين 3 ايام وانا اسمع. والله توا في النهار نجروا. اسمع غير اتجاهك حولك يا حسن كم سنه بسم الله الرحمن الرحيم. البنباط وخاشي ها جربوا هيا خلاص طيوات بدي يختصر العمل قبل تشغيل المحركات وتوفير ماده الديزل، لكن تو الفتره الاخيره حقيقه الاعمال زادت يعني قعدنا طبعا صرنا في لف المضخات وفي احتراق المضخات وتدبتيه كهربائي. الحمل زاد واجد، وحتى الاعطال يعني حتى الصيانه والاعطال يعني ما تم بالشكل يعني بالسريع اللي بيه نواطي يعني. طبعا خزانات المياه هي اللي هي دورها تعطلها يعني تو عندنا 3 خزانات يعني لو يشتغلوا خزان الارض وخزان علوي تريحت البومبه بدل ما تخدم 24 ساعه ممكن تروح في اليوم 12 10 ساعات وتوفر على حتى راحه للبومبه يعني بدل ما تشتغل يعني وتطول حتى في العمر. لكن قاعد في النهايه تدب التيار كهربائي يسبب رئيسي يعني صراحه يعني. ما فهمتش عليه، ما بيجينا امكانيات كل شيء في الوان حلوه. قول لا قول حاجه. انا ما قلت لكم ما قلنا بنذكروا ما قلنا بنذكروا. مزرعه شوري برنامج بيز واحد على كتكه يا ابو عبد باهي حاول باهي كان يعني خلينا نشوفوهم نقدموا بيها وخلاص. اصب ياسر وشكله طول يصير ان شاء الله. يلا بسم الله. تعال ابو عامر تعال محمد ارجع هنا. شوف المية ما شاء الله ما شاء الله خير من 50 ان شاء الله. والله خير من